Bonjour ناس الكل. Bon، عندي برشا ما ظهرتش في ال page. Donc اليوم حبيت نحكي على الموضوع. C'est vrai اللي مانيش توا ياسر active على ال page نتاعي en ce moment، قاعدة نحضر في حاجه. Donc mais bon، كيما الناس الكل، كيما اي مواطنه تونسيه ولا مواطن تونسي، نحل فيسبوك وكل مرة شنو نرى؟ JCC 2016. Bon، انا نحب نعطي mon avis personnel en tant que مواطنه تونسيه. Bon، الاولى شنيا؟ عملوا polémique كبيرة على les robes، كيفاش معناتها الناس لابسه ومنعرف شنيا وينبروا. Bon، احنا en fin de compte هذيك هي عادتنا، تونس لازم باش تنبر. En fin de compte نحب نقول اللي كل واحد حر في حياته، معناتها تحب تعري، تحب توري، كما يقولوا نوري توري نوري. En fin de compte كل واحد حر في حياته. Bref، bon، mis à part ça، اليوم ريت حاجة أخرى، ال clôture ال JCC اللي هي il y a eu حاجة بين مريم بن مولاهم ومريم بن شعبان. Vraiment choquée. Déjà معناتها احنا عاملين événement كيما هكا في تونس باش نورو تونس، باش نسيو اللي صار في تونس auparavant. الحمد لله معناتها اللي ما صارتش كارثه. صارت كارثة effectivement، معناتها العالم كامل يضحك علينا. Mis à part ça، tout va bien، الحمد لله، تونس لاباس وتونس بألف خير. سامحني، مريم بن شعبان تحكي على des principes وتحكي على حاجات في الفيديو، وتجي en pleine interview تقص على طفلة. معناتها en fin de compte فيها تعمل سيلفي ولا ما تعمل، je prends pas sa défense رانيا. اما عبد واحدة من الناس، انا عبد الامام نتمنى باش نعمل، مش نتمنى، معناتها نراه قدامي، اي pourquoi pas نمشي نعمل معاه selfie، c'est une personnalité publique après tout. معناتها تجي هكا في وسط interview تبدا تعيط وتعمل فافها، راهو ça se fait pas، c'est pas classe و c'est très contradictoire بين كلامك واللي عملته، ال geste اللي عملته. عندك مشكلة مع مريم وما عجبتكش son geste، تمشي وحدها تحكي معاها، تقول لها راهو ça se fait pas، فما des manières gentiment، c'est pas تجي وا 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 وا، ça se fait pas. معناتها de telle façon تخلي الناس تضحك علينا عليه هكا، معناتها c'est bizarre، بالرسمي ما فهمتش. Encore une fois، je ne prends pas la défense de Mariam Ben Moulehem ولا je prends la défense ni de l'une ni de l'autre، mais au moins كي يصير événement كيما هكا في تونس، امانكم نورونا، مش تعملوا فضايح هكاكا. C'est du grand n'importe quoi، j'ai envie de dire. معناتها en plus de ça، يزي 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 ما اللي صار على تونس، au moins حاجة باهية، au moins معرفش انا. Bon، حاسيلو en fin de compte اللي حبيت نقولو قلتو، وان شاء الله نهاركم زين و je vous souhaite une bonne journée. بوسا.